سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين مهنين؟ كي درتو مع الصحيحه؟ جمعه مباركه، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والعافية والرزق والتيسير وباش كيتمنى كل واحد. المهم الحبابات ديالي، اختكم الزهرة غندير معكم واحد الدجاجة، واحد الاله رفيته دايراها في قناتي ديال الضو، كتجي زوينه، ما كتجيش فيها ليدان، ما كيجي فيها والو. المهم هي الدجاجة على قياسكم، كل واحد يدير على قياسو. كاينه الشعرية الصينيه، كاينه بطاطا قطعتها على هذا الشكل، كاين خيزو قطعته على هذا الشكل، كاينه la courgette بحال هكا، وكاين لقامه، ها هي لقامه اللي غنديرو. غندير شوية البزار، الكمون، الثومه، الخرقوم، سكينجبير، الملحه، هنا البنه ديال الزعفران. هنا غنديرو شوية السمينه ها هي، وغنديرو الزعفران الحر ها هو ان شاء الله باذن الله، ها هو تنفي شوية نحكو بين يديا. واللوبيا ها هي البنات، صدقوني البنات جبت اللوبيا واعرة البارح من سيدي موسى، تبارك الله 100 ريال، والله الا فنه. هي غنقي منها شوية اللي غندير دابا. ها هي جبت 3 كيلو، والله الا زوينة ب 100 ريال فنه. وهذا الشيء اللي كاين مع اختكم الزهره. وراه الزعلوك درتو، راه كلشي كيعرف يدير الزعلوك، راه هو كيطيب. وغندير العصير المعتمد ديال الخيزو، التفاح والليمون اللي كيطيب، وكنديروه مع ال mangue ومع داك دانون الصغير. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معايا حتى نبدا. وانا المهم ملي نقي اللوبيا غنجيب l'appareil اللي غندير فيها وغنوريكم تبارك الله ما شاء الله كلشي كيفاش غندير ليه. ها نتوما البنات، الزعفران درتو في واحد المقيله باش يدير بين صبعاني تبارك الله. ها نتوما ها هو، ضروري ملي كنديرو الدجاجة هكا ضروري نديرو التوابل ديالنا اللي وريتكم ان شاء الله باذن الله. نجبد شوية الربيع، انا عندي الربيع دايرة في ال congelé ان شاء الله. هاد سميتو ما غنديرهمش في هاد الاقامة ديال الدجاج، غنخليهم بحال الشكل ديال باغا نصوطيهم. انا غنوريكم كل شيء، كل واحد والطريقة ديالو، كل واحد كي كيخدم وكل واحد وكي كيدير. ايوا هادشي اللي كاين، ما غنكثرش الزيت والسمن. السمن تا هو غندير غير شوية بحال هكا، هاراك ما بقاش ليا السمن. ومشيت للدار البيضاء ونسيت ما جبتوش، مشيت لكازا ونسيت ما جبت السمن، ودي كان دابا نعيط لاختي تجيبو ليا، جاية سميتها دابا نعيط لها وتجيبو ان شاء الله. ما بغيتش نخشي فيهم صبعي، قلت ندير بحال هكا احسن ليا، ما نكذبش عليكم. ندير شوية الماء، غير شوية ماشي بزاف، باش نخلطوا اليقامه. وبحال العادة يكون حداكم زيت العود. هاد اليقامه غنخلطوا فيها الشعرية اللي غنديروا لداخل ديال، نسيت ما جبتش عندي ديال الدجاج، قشاوش ديال الدجاج وما جبتهمش من الثلاجة، نسيت. نجبدو الربيع والله باذن الله باينة نسيت. عندي حتى la dinde، كان عليا ندير حتى la dinde، ولي كان العقل عامر. كنديرو حتى تحت الجلدة البنات بحال هكا، مع انها غطيب هنا كتجي زوينة في هاد l'appareil. الصراحة شحال ما درتها ليهم، حتى في رمضان ما درتهاش ليهم صراحة. نديرو هنا بالفخاد باش ما يبقاش بيض بحال هكا. المهم تبارك الله راه العيالات كاملين سواء مغربية ولا ماشي مغربية، راه كاينين المصريات كنعرفهم معانا ما شاء الله اش كيديروا، ما شاء الله والله الا ما شاء الله اش كيديروا المصريات. كاين مشكل غنديرو لها بحال هكا. المهم خصنا نلبسوها بهاد شوية الربيع، ندخلوه فيها كامل. هنا غنحاول نشدها غير بال cure-dent. واللي ما عندوش هاد l'appareil يحاول يديرها في هادو، غنشدهم بحال هكا. اللي ما عندوش l'appareil يحاول يديرها بهذا الكسكاس ديال الكوكوط ولا الكسكاس ديال اللي كنديرو فيه الكسكسو، حتى هو راه يجي زوين، حتى هو غيجي واعر. هادشي اللي كاين. هانتوما البنات انا درت الماء هنا، راه ضروري كيشرب وكنزيدوه ياك، غنديروا عليه ديالهم. هانتوما حنا دهنا البنات الدجاجة، ها هي تبارك الله راه كبيرة واخا هكاك تبان صغيرة. وها هو الخضرة ديالنا ها هي طابت، مغطياها بحال هكا حتى كاينه بطاطا فريد. درت دابا عاوتاني الباربه بين ما طاب ليا العصير. خديجة قالت لك عافاك ماما ديري ليا الباربه، ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما البنات ها هي كي جات الدجيجه، جات غزاله ناشفة بلا ليدام بلا والو تبارك الله، كلشي مبخر، جا غزال. تحميره في الفران، عصير المعتمد عندنا اللي كندير دائما. غير اليوم ما درت فيه دانون، ما تسخرت ولي كنسيتو ماشي مشكل، درت فيه ال mangue. ايوا هادشي اللي كاين بحال هكا. الغديوه غزاله مع شوية ب citron، كتعجبني انا هادي. الحمد لله على اي حال، الله يجعلها نعمه ويحفظها من الزوال. ومن هنا كتقول لكم اختكم الزهرة، شكرا على المشاهدات ديالكم الصديقات الوفيات، وشكرا على كل من كيدخل عند عالم الزهرة البيضاوية، تحية ليه خاصة. كنتمناو الخير ان شاء الله للقدام، وكنتمناو اي حاجة تكون زوينة وتكون غزاله. يلا غنخليكم، bye bye عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، الى حين سيدي ربي الكريم. هادشي اللي كاين البنات.